كيف تعبد إلها لا تراه؟ كيف تهرب من فيروس لا تراه؟ دائما نسمع احتجاج يستخدمه الكثير من الناس حتى ينفي الحقائق بطرق بسيطة لا تجهد الذهن ولا تتعبه. هذا الاحتجاج اسمه ما شفته بعيني، يعني ببساطة الشغلة اللي ما تعجبه يقول لك ما شفته بعيني وخلص انتهى النقاش، إذن هاي الحقيقة غير موجودة. معروف أن مصادر تحصيل العلوم عند الإنسان ما منحصرة فقط بالعين، إنما هناك حواس أخرى كالحواس الظاهرية المتمثلة بالحواس الخمسة، كالحواس الباطنية أو القلبية، وتقسيمات كثيرة. ماكو عاقل يحصر تحصيل العلوم بالعين فقط ويهمل باقي الحواس. حتى يحتج كثير من الملاحدة والمشركين عدم إيمانهم بوجود الله بأنه ما شاف الخالق بعينه، يعني هيك ببساطة، وكأنه يتصور الخالق مثل المخلوق لازم يظهر بهيئة حتى يؤمن به، وهو منزه تعالى عن هذا الأمر. وهاي الأمور المادية كالجسم وغيره يخضع لها المخلوق دون الخالق. مثل هاي التبريرات تعمي الشخص عن التفكر بالآثار اللي تركها الله سبحانه وتعالى للإشارة عليه. فمن غير المعقول أن لا يؤمن شخص بوجود صانع للهاتف بحجة أنه ما شاف الصانع يصنع الهاتف. تبرير غير صحيح. فكيف بهذا الكون بعظمته وحجمه واللي هو أعقد بكثير من كون هاتف معقد؟ وياما هواي أقوام كان مصيرها الضلال بسبب هاي الحجة الواهية، وهي عدم تقيد الخالق بالشكل. الله سبحانه وتعالى هو خلق قوانين المادة، فكيف احنا نقيدها بهاي القوانين؟ هذا تناقض للمنطق. قوم موسى اللي كانوا يعبدون العجل احتجوا على موسى أنه لن يؤمنوا حتى يرون الله جهرا، وبعضهم طلبوا معاجز للإيمان راواهم الله وما آمنوا. العجيب أن بعضهم تمادى بالجحد والإنكار مثل مشركي قريش اللي شهدوا حادثة انشقاق القمر، شق لهم الله القمر، مع ذلك جحدوا واتهموا النبي بالسحر. فايش قالوا ننتظر قوافل تمرنا من الشام واليمن نشوفهم شهدوا هاي المعجزة أو لا. فمن مرت القوافل سألوهم وأكدوا هاي المعجزة. فايش قالوا مشركي قريش؟ قالوا هذا سحر مستمر. مثل هذول برأيكم شي راويهم الله حتى يؤمنون؟ يقدر شخص بكل بساطة ينكر كل التاريخ بحجة ما شفت فلان حادثة بعيني. نسوا موضوع النقل والتواتر اللي تعتمده كل الأوساط العلمية. الشغلة المحيرة بعقول الملاحدة تلقي يجيب لك كلام أرسطو وسقراط وأفلاطون، هذا اللي قبل الميلاد بقرون، بس من يوصل الموضوع للأحداث والمعاجز يقول لك ما شفت بعيني. كذلك يقدر أي شخص ينكر وجود الإذن بحجة هم ما شفتها بعيني. وخذ العبر من الأحداث والمعاجز اللي راواها الله للمشركين، هم ترى العناد بدأ بما شفته بعيني، حتى شافوا معاجز تحير العقول، مع ذلك بقوا مصرين على عدم إيمان. ولا تتوقعون هذول جماعة ما شفته بعيني موجودين فقط عند الملاحدة والمشركين، لا موجودة حتى عندنا، ترى موجودة ومنتشرة بكثرة، وأصبحت أشبه بوتيرة يومية يستخدمها أي شخص لإقناع نفسه بأمر معين، وهو يعرف بنفسه هذا التبرير مو صحيح. ولا زال هذا حال البعض مع فيروس كورونا وارتفاع أعداد الإصابات. سحر مستمر. قسم مؤيد يقول إنه كورونا حقيقية، وقسم معارض يقول لا كورونا كذبة وما شفنا هالشيء، ما شفنا بعيننا. فأنت من المؤيد؟ والله انا اقول لك كورونا كذبه ما كذبه. الحظر يعني مفتوح وماكو ناس، انا ما شفت حاله يعني كورونا كذبه ما شفت الشيء بعيني. زين احنا نريد اليوم نثبت للعالم كله انه كورونا كذبه وماكو حكي. جايبين اليوم واحد ويانا من الحجر الصحي. بس الحجر الصحي شكو تراها معاه الشقه ذي. ها بس اوقف تعال ثاني لا نخاف منك. لا شقه بس ردك موسى بس اسمع. لا بس لا هو بس عم عوفنا راح نلعب يا اخي بس بوسه حمود بوسه. لا تبوسني ولا حذاري من هاي التبريرات فقد تجر الشخص للهلاك. فعدم مشاهدتك للخطر مو معناته عدم وجوده، وهذا اللي يفسر ارتفاع الإصابات وانتشار الوباء. إهمال متواصل، يعني تخيلوا حتى الكل يلتزم بالإجراءات الصحية وينحد من هذا الوباء، لازم كل بيت يصاب شخص بالفيروس حتى يصدقون بوجود هذا الوباء. برأيكم شو وقت رح ننتهي؟ الابتعاد عن الخطر يحتاج تشغيل جميع الحواس مو فقط البصر، وكذلك وجود يوم يحاسب عليه الجميع يحتاج شخص يتأمل بحجم هذا الخطر قبل أن يشاهده. فكذلك عدم مشاهدتك ليوم القيامة وعدم مشاهدتك للخالق مو معناته الخالق ما موجود، وإنما الخالق أعلى شأن وأرفع مكانة من أن تشاهده. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. فإنكار الخطر بهاي الحجة بالضبط مثل شخص مصوب المسدس لظهرك وانت تقول ما راح يقتلني. تذكروا كل إهمال إلى ضريبة. وجود الخطر وإنكارك إلى كذلك إلى ضريبة، هو تعريضك للخطر. ضريبة الملحد اللي يحاول يقنع نفسه بهاي الحجج هو خسارة آخرته، وضريبة الشخص اللي يحاول يقنع نفسه بعدم وجود الفيروس وتعريض نفسه وأعزائه للخطر. نسأل الله الشفاء العاجل للمؤمنين جميعا. لا تنسوهم من خالص دعواتكم، ونسأل الله الرحمة والغفران للشهداء جميعا.